مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير التي تعشق كل مشتركيها وتعشق كل محبيها، وعلى أولهم في كل الأحبة وكل من يجد أنني غير مهتم. انظروا إلى متابعي وانظروا إلى التعليقات. إنه أمر هام جدا أن ننظر إلى التعليقات مع بعضنا البعض، ولكي يرى الجميع أن قناتنا قناة يراها الكل. يا رب الطفل اتعذب كتير، حرام، ارجعوا لأهله. واحد بيقول: لقد ضاقت بي نفسي واضطربت في روحي فسامحوني إن الكأس فاض بي. هنا بواحد اسمه فايزة بتقول: لنرفع شكوانا إلى الله ونصلي جميعا بإعادة الطفل المسكين إلى من أحبوه وربوه. ومن الأخبار أيضا الأخت ساندرا من الإخوة المعجبين دائما والمشتركين الأفاضل. الأخت هاية ولا آية بتقول: يا حرامية الأطفال، من عارف هو من فين، ربنا ينتقم من سرقه وأعطاه للحرامية، حسبي الله ونعم الوكيل. بتقصد إحنا كمسيحيين. هنا بتقول تاني: حد عارف هم جابوه من فين؟ لا يوجد شهود إنه من الكنيسة. في المستشفيات بتسرق الأطفال وتتباع، حسبي الله ونعم الوكيل، حرامية الأطفال. ده كلام الأخت تقوله الأخت آية. وكلام مصلحة الطفل هنا بيقول: هي الدين الحقيقي ليس مهم، ولكن دميس 4 السبعات من الناس الجميلة والمستمرة في القناة. التبني فكرة الإلهية، لولا التبني ما كنا مقربين أو مفديين ولا مخلصين، لأن خلاصنا تم بالابن الإلهي المخلص. قصة الخلاص ليس مهم الدين الذي أنجبه، هو الذي رباه، بل الأهم من المهم مصلحة الطفل ليعيش بمحبة وسلام وأمان ليكون نافعا. هنا برضو دميز بتقول: لولا التبني ما كنا مبديين، وبتكرر نفس الكلام ده كتير كتير كتير. ساندرا بتقول: ربنا على الظالم، وكلام كتير وتعليقات كتير. لكن المفاجأة الكبيرة جدا جدا الآن، فيديو الطفل كورولوس تخلت عنه أسرته فأصبح مسلم. رئيس مؤسسة معانا لإنقاذ إنسان منحته النيابة اسم سيد بعدما عثر عليه وعمره 2 عام تائها يعاني الإعياء ويناشد الكنيسة لإيجاد حل. أسرته ترفض استلامه وهو يحفظ قرآن في الدار، وأنا مش عارف أعمل إيه. عرضت مؤسسة معانا لإنقاذ إنسان عبر صفحتها الرسمية على الفيسبوك تقريرا مصورا عن طفل يدعى كيرلس تخلت عنه أسرته المسيحية. وقال محمود وحيد رئيس المؤسسة: أكن كل الاحترام وكل التقدير لإخوتنا وأصدقائنا المسيحيين وللكنيسة. وتابع: تخلى أسرة عن طفلها تصرف فردي تتحمل الأخير مسؤوليته وليست فئة بعينها. وواصل: أروي اليوم قصة تختلف عن قصة الطفل شنودة، والطفل شنودة هو الذي انتزعته السلطات من حضن الأسرة المسيحية التي ربته بعدما عثر عليه رضيعا بحمام كنيسة منذ 4 سنوات، مع عكس أن أمه قد تكون هي من تركته. وطالما اختارت الكنيسة لترعاه فذلك يعني إنها مسيحية واحتضنت الطفل. الأسرة المسيحية لا تنجب وربته منذ كان رضيعا، إلا أن الشرطة أخذته وأرسلته لدار أيتام وتم تغيير اسمه إلى يوسف باعتباره مسلما بالفطرة. ولفت وحيدة أتحدث عن أسرة مسيحية تخلت عن ابنها، وهذا الطفل موجود بمؤسسة معانا لإنقاذ إنسان ويحفظ القرآن الكريم مع الأولاد في الدار. موضحا: بدأت القصة عندما عثر شاب محترم في شارع بمنطقة الخنقة على طفل صغير تائها في عمر 2 وكان في وضع صعب جدا، حيث كان ذراعه في الجبس ويبكي حافي القدم، كما كان يعاني الإعياء الشديد. كما واضح هذا الشاب الشهم أخذ الطفل وتوجه إلى القسم وحكى لهم القصة بأنه عثر عليه في الشارع
ولا يمتلك أي معلومات عنه. وتابع القسم اهتم وحاول يوفر مكان آمن للطفل، وبناء عليه اتعرض على النيابة ومنحته النيابة اسمه مستعار وهو سيد، وكشف وحيد على أنه تلقى مكالمة من القسم الخنكة عن أن بالقسم طفل يريد إيداعه بمؤسسة معانا لإنقاذ إنسان لافتا. اتعودنا أن أي طفل تايه ينتشر أو ينشر عنه على الصفحة بصفحات المفقودين يمكن نقدر نوصل لأهله. ونشرنا عن الطفل سيد، وبعدها استقبلت مكالمة من كاهن وقال لي إن الطفل ده اللي استلمناه اسمه الحقيقي كورولوس، وإنه يعرف والدي الطفل ويريد حتى يسلموا لهم. وتابع قلت له أهلا وسهلا، تعالوا الطفل عندنا. وبالفعل جاء الأب الكاهن ومع والد الطفل ورحبت بهم طبعا في المؤسسة، وقالوا لي أن الطفل كانت والدته بتكشف في مستشفى الخنكة وتائه منها. ووصل قلت لهم إن استلام الطفل بيكون عن طريق النيابة، اديتهم أوراق الطفل والمحضر وكل حاجة بعد ما اتأكدت إن هم أهله، لكن كان معاهم صور ليه قديمة، والكلام ده كان بعد حوالي سنة من إيداعه في الدار. موضحا الاب كان تعهد بانه سيخلص الاجراءات خلال اسبوع وهيجي يستلم الولد. عدى شهرين ومفيش اي حاجه اتعملت. اتصلت بيهم عشان يستلموا الطفل وقالوا لي احنا بنخلص الورق، وعدى 6 شهور ومفيش حاجه تمت. اتصلت وقلت لهم قدامكم شهرين تاني لحد ما تخلصوا الورق، بعد كده هطلعوا لاسره بديله. لافتا وكانت المفاجاه ان عدت سنه ومحدش سال في الطفل خالص ولا حاجه حد جه يستلم ولا يسال ويطمن عليه ولا هم عاوزينه خالص، وانا مش قادر اقطع الطفل لاسره بديله. وقال ايوه في نفس الوقت خايف على مصلحته، خايف اديله اسره بديله بعد كده يقولوا عاوزينه. كما لفت الطفل حاليا بيدرس دين وبيتعلم الصلاه، وانا لقيت وضع مش عارف اعمل ايه، وخصصت الفيديو ده للحديث عن ازمه الطفل، يمكن حد يشوفه من الكنيسه ويلاقي حل. شكرا لكم. وانا مش عارف ان كانت الروايه دي حقيقيه او وهميه، الله اعلم، لان الله هو اللي يعرف كل شيء. شكرا لكم احبائي واعزائي، واتمنى ما لكم الخير. لا تنسوش اشتراككم في القناه، قناه الملكه والامير، قناتكم اللي بتحبكم وبتعزكم دايما، يا رب تكونوا امنين وصالحين. الصلاه لكل الشعب المصري مسلمين ومسيحيين، وندعو الله الشفاء العاجل لكل المرضى، وندعو الصلاه من اجل قداسه البابا تودروس الثاني بابا بطريق الكرازه المرقسيه، وندعو دايما ان الله يقف بجنب رئيسنا الرئيس عبد الفتاح السيسي ويبعد عنا كل الوباء والغلاء. اشكركم لمحبتكم، واتمنى لكم كل الخير وكل الحب وكل السلام. شعب مصر العظيم، ونقول يا رب يا رب ابعد عننا كل شيء وحش وكل شيء خطر، وحبب الناس في بعضيها. اجعل الحب يا رب، لاننا كلنا من خليقه واحده، خليقه ايديك يا رب، ومن اب وام واحدين، ابونا ادم وامنا حواء. اشكركم على محبتكم، ولا فرق بين مسيحي او مسلم، كلنا اقباط، وكلمه قبط يعني مصري جايه من كوبتك. شكرا لكم احبائي واعزائي. لا تنسى اشتراكك الدائم المستمر في قناتك، قناه الملكه والامير. انا لا ادعو في بدايه الفيديو انك تشترك في القناه، ولكن ادعوك دلوقتي ان وجدت ان الفيديو ملائم ومحب ليك. اشكركم، سلام الرب يكون معكم، امين. مساء الخير أحبائي وأعزائي، وكل عام وأنتم بخير. وكل يوم نتحدث ونبدأ بالسنكسار اليوم الأربعاء 21 سبتمبر 2022. قبل أن نتحدث عن قصة شنودة اليومية، القصة التي لم ننتهي منها إلا بعد عودة شنودة إلى أهله سالما غانما. وفي هذا اليوم الأربعاء 11 من الشهر المبارك توت، أحسن الله استقباله وأعاده علينا وعليكم، ونحن فيه هدوء واطمئنان، مغفور الخطايا والآثام من قبل مراحم الرب يا آبائي وأخوتي، أمين. استشهاد القديس ويسلدس الوزير في عهد الملك نوماريوس قيصر. في هذا اليوم استشهد القديس ويسلدس، هذا كان وزيرا مدبرا لمملكة الروم التي كان يقودها برأيه، وكان له من الممالك والغلمان عدد كثير. ويومئذ كان الملك نوماريوس الذي تزوج أخت ويسلدس البطريقة لقب مدني أحدثه قسطنطين أم سؤدروس المشرقي، ورزقت منه يوستس ورزق ويسلدس ولدين أوسياس ومكاريوس. ولما صار الفرس على الروم أرسل إليهم نوماريوس الملك ابنة يوستس مع أوسيبيوس ابن يوسيلدس، ثم خرج هو لمحاربة قوم آخرين، فقتل في الحرب، وبقيت المملكة خالية ممن يوسوسها. وكانوا قد اختاروا من بين الجنود للحرب رجلا يقال أنه أغربيتيا راعي غنم، وجعلوه على اسطبل الخيل الذي للمملكة. وكان ذا بطش متسرعا في أموره، فتطلعت إليه واحدة من بنات الملك واتخذته لها زوجا.
وجعلته ملكا وأسمته دقلديانوس. وبعد قليل ترك إله السماء وعبد الأوثان. فلما سمع ويسيلدس اغتم جدا ولم يعد إلى خدمة الملك. أما ياستوس ابن الملك نوماريوس وأوسيوس ابن ويسيلدس فإنهما عادا مع الحرب ظافرين منتصرين. فلما رأيا أن الملك قد ابتعد عن الإيمان صعب عليهما الأمر وجرد السيف وأراد أن قتل الملك الخائن وإعادة المملكة إلى صاحبها يوستوس ابن نوماريوس. فمنعهم وسيلدس من ذلك ثم جمع جيشه وعبيده وعرفهم أنه يريد أن يبذل نفسه من أجل المسيح فأجابوه بأجمعهم قائلين نموت معك. فاتفقوا وتقدموا إلى الملك وخاف منهم خوفا عظيما لأنهم أصحاب المملكة. فأشار عليه رومانيوس والد بكتر أن ينفيهم إلى ديار مصر ليعذبوا هناك. فأرسل كل واحد منهم إلى إقليم مع أبادير وإبراي أخته وأساسيوس ومقريوس وكلديوس وبكتر وسامر سودروس المشرقي على شجرة. أما أوسيريدس فقد أرسله إلى مأسروس وإلى الخمس مدن الغريبة أو الغربية. فلما رآه تعجب من ترك مملكته ومجده وأرسل للسيد المسيح ملاكه وأصعده بالروح القدس إلى السماء وأراه المنازل الروحانية فتعزت نفسه. أما عبيده فقد اعتق البعض منهم واستشهد معه البعض. وقد احتمل القديس أوسيلدس العذاب الشديد تارة بالأنبازين وتارة بالجمشيط الجسم بأمشاط من حديد. ثم رفعه على لهيب به منشار وضعه على سرير حديد. ولم يترك الوالي مع سيروس شيئا من العذاب إلا وعذبه به. ولما لم يتزحزح عن إيمانه أمر بقطع رأس المقدس ونال إكليل الشهادة في ملكوت السماوات. عوض المملكة الأرض التي تركتها شفاعته تكون معنا أمين. وفي مثل هذا اليوم استشهد الثلاثة فلاحين بسنة سورس وأنتيكيون ومشهور الذي تذكر استشهاد الثلاثة فلاحين بسنة سورس وأنتيكيون ومشهور. صلاة تكون معنا ولربنا المجد الدائم آمين. أيضا ومن أخبارنا المهندس مجدي ميخائيل يناشد السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي بجر القلم أو بكلمة من فمكم الحكيم تستطيع أن تأمر بفك أسر هذا الطفل البريء شنودا. يناشد المهندس مجدي ميخائيل الرئيس السيسي التدخل لحل أزمة الطفل شنودا بإعادته إلى الأسرة التي ربته بعدما عثر عليه رضيعا داخل الكنيسة. وجاء بنص منشور عبر حسابه على الفيسبوك فقامة السيد الرئيس الذي أحبه بصدق وأقدره الحاكم العادل ورئيس الحاكم ابن الجمالية الشام والإنسان بجرة قلم أو بكلمة من فمك الحكيم تستطيع أن تأمر بفك أسر هذا الطفل البريء شنودا وإعادته إلى الأسرة التي ربته واهتمت به لمدة 4 سنوات متواصلة وتعيد البهجة والسعادة لهذا الطفل المسكين والأسرة التي تربي وعاش معه. بهذا تضع فخامتكم نهاية لذلك المسلسل السخيف اللا إنساني والمجحف والذي قام بتمثيل أدواره بيروقراطية بالية وإداريين بملاء قلوبهم الحقد والجحود. وتلك القضية والتي أثارت الرأي العام داخل مصر وخارجها ولفتت أنظار الكثير من وسائل الإعلام محليا وعالميا وأيضا وسائل التواصل الاجتماعي مما أساء إلى سمعة بلدنا العريقة مصر وتسبب في تشويه صورتها مما أعطى ذريعة وفرصة للمتطرفين وأعداء بلدنا الغالي باتهام مصر بأنها تنتهك حقوق الطفل والأسرة ولا تحترم المواثيق والمعاهدات الدولية. فقامت السيد الرئيس وأب لكل المصريين قراركم الحازم والإنساني سيحبط جميع المحاولات الدنيئة للنيل من وحدة هذا الوطن العظيم من قبل غلة قليلة شريرة حاقدة جاهلة تريد الوقيع وإثارة الفتن والقلاقل وأيضا المحاولات الخبيثة للتشويش ولهدم كل إنجازات ونجاحات فقامتكم على المستوى الإقليمي والدولي. مهندس مجدي ميخائيل استراليا ضابط احتياط سابق بالقوات المسلحة. وأيضا من أخبارنا الدكتور هاني الراجي عن أزمة الطفل شنودا الذي عثر عليه رضيعا داخل الكنيسة. لو كان ولد لأبوين مسيحيين وتخلوا عنه ورباه ناس مسلمين طيبين وكبر بيحبهم ويحبوه كنت سأرفض تماما نزع منهم إذا شك أحد. علق الدكتور هاني راجي رئيس قسم القلب السابق بمعهد القلب على قضية الطفل شنودا والتي شغلت الرأي العام في مصر وأغضبت الملايين حيث تم إبعاده عن الزوجان المسيحيان اللذين قام بتربيته بعدما عثر عليه رضيعا داخل الكنيسة ودعوا بملجأه واعتباره مسلم بالفطرة. وكتب راجي عبر تويتر أنا مش عايز أتكلم في الموضوع ده لأنه سيفهم بطريقة طائفية. اسمعوني لو كان ده طفل ولد أو اتولد لأبوين مسيحيين وتخلوا عنه يوم مولده ورباه أشخاص مسلمين طيبين وسموه محمد وكبر بيحبهم ويحبوه كنت سأرفض تماما نزعه منهم إذا شكى أحد. المهم مصلحة الطفل مش كبرياء أحد ولا حتى القانون يجب المرونة. أحبائي وأعزائي لكم مني كل الحب والتقدير ولكم مني كل الاحترام. هل سنفضل في هذه المشكلة؟ هل سنفضل في هذا الحزن الألم؟ مع هذا كمان أيضا بالفيديو أيضا
فيديو فتاة تتهم ممرض بالتحرش بها داخل مستشفى شهيد بمدينة نصر. رصدت الكاميرا قائمة بإخراج صديقتي من الغرفة يوم العملية رغم أن ذلك ممنوع وتنهار وعايزة حقي. عرضت فضائية العربية تقريرا مصورا عن فتاة تدعى ياسمين متعب اتهمت ممرضة بالتحرش بها داخل مستشفى شهيد بمدينة نصر. وروت متعب تفاصيل الواقعة عبر حسابها على الانستجرام بمقطع فيديو متهمة ممرضة بالتحرش بها أثناء خضوعها لعملية جراحية. وقامت الفتاة وهي في حالة انهيار: أنا كنت تعبانة وخضعت العملية، ويوم ما خرجت من العمليات الحد اللي بقى مسؤول عني وأنا اللي بقى معايا في الأوضة بعد العملية هو الممرض. وتضيف: معلش أنا آسفة لو مش عارفة أتكلم، بعد العملية ب6 ساعات اتحرش بيا وطلبت من المستشفى إن الولد ده يتغير ويجيبوا لي بنت، بس الإدارة رفضت، قالوا لي ما عندناش بنات. قانونا المفروض إن بنتي ممنوع يكون معايا ولد، بس انا طبعا كنت اجهل بحاجه زي دي عشان كان اول مره في حياتي ادخل مستشفى وانا كنت عامله عمليه زايده فيها غرغرينه. تم اعتباره تحرش الممرض به هتك عرض، واشكر الله كوني استطعت ان ادافع عن نفسي وقتها. كما اضافت بعد التحرش ده: قلت الممرض ده ما يدخليش الاوضه تاني الا انه دخل الاوضه 3 مرات. لافتا رصدت الكاميرات القيام باخراج صديقتي من الغرفه يوم العمليه رغم ان ذلك ممنوع. وتابعت ممرض حاول يغير لي على الجرح يوم العملية، وأصلا ممنوع إن الممرض يغير لي على الجرح يوم العملية. وأكدت الفتاة أنها لن تتخلى عن حقها خاصة بعد حصول الممرض على البراءة، وقالت: أنا عايزة أي حد يشوف الفيديو ده يساعدني آخد حقي، أنا بجد عايزة حقي. كما أضافت: لم أحصل على أي حقنة بنك المخدرة بعد انتهاء جراحة الزائدة ب6 ساعات، ما جعلني أشعر به بعد أن لامس جزء حساس من جسدي. كما صرحت بأنها تعرضت بعد ذلك لضغوط عديدة من الممرضات بالمستشفى. وقالت: الممرضة كانت بتيجي تمسك ايدي وانا نايمة بالليل وتقول لي هتتنازلي ولا لأ. واضافت: كنت خايفة جدا وحسيت اني ممكن اتقتل. مضيفا: بجد يوم الواقعة ده كان اوحش يوم في حياتي، والمستشفى اللي كنت فيها دي اهانتني والولد ده اهاني، وفي الاخر طلع براءة. يذكر ان تحقيقات النيابة العامة لم تثبت تورط الممرض اي تحرش، ولكن كلها دي أقوال، وأنا أعتقد أن هذا الممرض لن يستطيع أن يفعل هذا، وكل دي إفسخانات إعلامية. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى لكم كل الحب والتقدير والسلام لكم. ولا تنسوا الاشتراك في قناة الملك والأمير. عفوا على سرعة هذا الفيديو، ولكن دي طلبات كل المشتركين. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأحب أن أطمنكم دايما أن كل شيء يكون خير.